عسلامة، اليوم رجعت لكم ب recette وجيتكم بعد غياب طويل. ما جيتش يديا فارغة، جبت لكم recette نتاع gâteau poire au chocolat، انزاس وشوكولاتة، يجيكم fondant وبنين بنين على الاخر، surtout في الوقيت هذايا البرد مع قهيوة العشية. donc les المكونات الكل تلقاهم في صندوق الوصف. نمشي مع بعضنا طريقة التحضير. في صحفة كبيرة باش نحطوا العظم، نزيدوا عليه السكر، هذوما كل باش نركضهم لين يتضاعف الحجم نتاعهم، يولي بالطريقة هذه. وقتها نزيدوا السوائل نتاعنا اللي هما الزبدة، الحليب، ومعاهم كيف كيف ال crème liquide، ماذا بينا تكون 30% matière grasse. نخلطهم الكل ومن بعد نزيد النواشف اللي هما اللوز المرحي، معاهم الخميرة الجاتو، واخر حاجة الفرينه، ماذا بينا تكون مغربله. هذوما كل نخلطهم ونكون بجنبي حضرت déjà كعبتين انزاس كبار قصيتهم جويدين ونصبهم معاها، وتابليت نتاع شوكولاتة كحلة قصيتها جويده بالطريقة هذه، تنجموا تعوضوها ب les pépites de chocolat. هذوما كل نخلطهم ب les spatules كيما هكا، ومن بعد déjà يكون ال four نتاعي قاعد يسخن على 160 درجه من فوق ومن اللوطة. انا عندي ال moule نتاعي 20 على 20، حطيت فيه papier cuisson، صبيت الخليط نتاعي الكل، ومن بعد ما قعد لي كان باش نزينو بالانزاس. قصيته بالطريقة هذه des rondelles يكونوا جويدين ونحطوهم من فوق بالكل، ما ندخلوهمش في الجاتو. واخر حاجة نزينوه ب les pépites de chocolat ولا الشوكولاتة اللي قصيناها. من بعد ما يطيب ساعة في ال four، نتوما بالطبيعة عسوا عليه، تدهنوه بالمعجون اللي تحبوه نتوما وتاكلوا صحة بالشفاء. à très bientôt.